ونفاصلوا على بعضهم. بصح وشنو كوبرا تخدم خدمة شابه، بصح يضربك للراس يوجعك. طويا طويا. غالية خويا العزيز، اختي العزيزه، راني نقول لك غالية بزاف كوبرا يا محاينك، خص ما تشري مرسيدس. ما فيهاش السعر، ما فيهاش السعر، ما فيهاش، ما فيهاش، ما فيهاش. اللي فيهم السعر خاوتين نصوروهم، اللي ما فيهمش هذه ثاني ما فيهاش. نحن حابين نروحوا لبورش، نضربوا دوره بورش ثم نكملوا. يا قلبي ياه. ما كاين. شوف اخالي، شوف شو la couleur كي دايرة صاحبي، الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. امين. الحلال واعر يا محاينك اخاوتي، الحرام ساهل هنا في اوروبا، لكن خاوتي مسيدك. الاخضر خاوتي كي تمسهك شغل عباكم. نعومة. جيك شغل جاية واحد الرطوبة. ايه رطبه وفيها واحد باش كيفاش خويا. من الاخر السعر 660 الف، 60 مليون مغربية و180 مليون تونسية ومليار و200 جزائريه. كوبرا 2.0 TC TSI خاوتي، هذه ماشي ماشيه، مشات شوية بصح ما راهيش باينة وين مشات وين ما مشاتش. سوبر معناتها l'essence اللي بصح ما كاش. الله يبارك، هو حبه numérique بصح غالية بزاف، مليار زيد هذه. 60000 اورو. 60000. مليون. إيه.